في تاريخ 2005 1/12 اغتال السنة الشيخ الشيعي محمود المدائني وكيل المرجع السيستاني مع نجله وعدد من حراسه في مدينة المدائن جنوبي بغداد. في تاريخ 2005 2/19 هاجم السنة مسجد الكاظمين في أبو دشير ومسجد علي البياع في البياع ببغداد، وتسببت الهجمات بمقتل العشرات من الشيعة. في تاريخ 2005 4/11 اغتال السنة فاضل الشوكي الشيعي نائب مدير مكتب المرجع الشهيد الصدر في كربلاء ومرافقيه في منطقة اللطيفية جنوبي بغداد. في تاريخ 2005 4/23 هاجم السنة حسينية الصبيح في منطقة النعيرية شرق بغداد وقتلوا 9 من الشيعة وأصابوا 26 شيعي. في تاريخ 2005 5/19 اغتال السنة ممثل المرجع السيستاني الشيخ محمد طاهر العلاق الشيعي بينما كان متوجها بسيارته إلى وسط بغداد في منطقة جرف النداف. في تاريخ 2005 7/10 أشار الشيخ السني المقدسي أستاذ الإرهابي الزرقاوي في لقاء له في قناة الجزيرة إلى أن فتاوى قتل الشيعة وتحملها شيوخ السعودية. في تاريخ 2005 7/30 هاجم السنة مجموعة من العمال الشيعة في شركة الفارس في أبي غريب غرب بغداد فقتلوا عددا منهم وأصابوا آخرين. في تاريخ 2005 9/14 هاجم انتحاري من السنة ساحة العروبة في حي الكاظمية شمال بغداد فقتل 114 وجرح 169 من عمال البناء الشيعة. في تاريخ 2005 9/18 فجر السنة سيارة في سوق الشعبية في النهروان إحدى الضواحي الشرقية لبغداد لمقتل وإصابة 60 من الشيعة. في تاريخ 2005 29 فجر تنظيم القاعدة السني سيارة مفخخة في المحمودية جنوب بغداد فقتلوا 8 من الشيعة وأصابوا العشرات. في تاريخ 2005 9/23 عثرت الشرطة في مدينة اللطيفية على جثمان مدني شيعي قتله تنظيم القاعدة كان رأسه مهمش وآثار إطارات على وجهه. في تاريخ 2005 9/23 فجر تنظيم القاعدة سيارة مفخخة في ساحة الطيران وسط بغداد في موقف للحافلات أدت إلى مقتل 5 وجرح 7 من الشيعة. في تاريخ 2005 و9/24 قتل القاعدة 4 من الشيعة وجرح 5 آخرون بانفجار سيارة مفخخة استهدفت نقطة تفتيش في الكرادة وسط بغداد. في تاريخ 2005 9/26 هاجم تنظيم القاعدة مدخل وزارة النفط في بغداد بسيارة مفخخة أدت إلى مقتل 6 وجرح 13 من الشيعة. في تاريخ 2005 39 قتل تنظيم القاعدة 85 من الشيعة بينهم 22 طفلا و35 امرأة وأصيب 115 آخرون بانفجار 3 سيارات مفخخة في شارع المصرف التجاري وسط مدينة بلد. في تاريخ 2005 11/26 تم اختطاف 32 شيعيا من قرية الهدف في ديالى وتم قتلهم في مدينة بلدروز ذبحا على يد إخوتهم السنة. تذكر أيها المستمع، هذه ليست أرقام، هذه أرواح.